जनाजा जनाब सैयदा तो आपने सुना है। आज आपको जनाजा दिखाते हैं और ये दिखाते हैं किस तरह बीबी ने वसीयतें की मौला हसन व हुसैन जनाब ज़ैनब को, मौला अली अलैहिस्सलाम को। ये वसीयतें सुनेंगे। बीबी ने जनाब ज़ैनब को कफ़न दिए, वो कफ़न देखेंगे। और ये करबला में मंजर कशी हो रही है। ये जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह ताला अलैहा किस तरह सोने के लिए कमरे में गई। ये सारे मनाज़िर अरबी में हैं, मैंने उर्दू में तर्जुमा किया है नीचे सब टाइटल में। और आखिर पर देखेंगे मौला अली किस तरह गिरे। और आखिर पे बीबी का जनाजा देखें। वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा। السلام عليك يا ابنة رسول الله. وعليك السلام يا أبا الحسن. كيف أصبحت من علتك يا ابنة رسول الله؟ أصبحت بين كنة وكرب يا علي. وكيف حال من كسر ضلعها وأسقطت جنينها؟ لا تبكين يا عزيزة قلب أبيك. وكيف لا أبكي؟ فقد النبي وظلم الوصي هتك الله حجابه من أصبحت إمامته على غير ما شرع الله في التنزيل وسنها النبي في التأويل. يا أبتاه، ما أعظم ظلمة مجالسك، فوا أسفاه عليك إلا أن أقدم عاجلا عليك وأثكن بفقدي أخاك وحبيبك علي وولديك الحسن والحسين. اصبري يا بنت رسول الله، واعلمي أن شيوخ المدينة يسألونني أن أسألك إما أن تبكين أباك ليلا أو نهارا. يا أبا الحسن، ما أقل مكثي بينهم وما أقرب مغيبي من بين أظهرهم، فوالله لا أسكت ليلا ولا نهارا حتى ألحق بأبي رسول الله. افعلي ما بدا لك يا بنت رسول الله. يا علي، فإني أنشدك الله أن لا يصلي على الجنازة ولن يقوم على قبري. نعم، ولكن لا ترهقي نفسك، فوالله لقد تفطر قلبي. لا حرم الله عليا منك يا ابنة العم. إلى أين تريدين يا عزيزتي؟ ألا ترين ما بك من الألم؟ يا أبا الحسن، إن هذا هو آخر أيامي معكم، كما أخبرني حبيبي رسول الله في منامي، وهممت لأصنع طعاما للحسنين ولأغسل رأس زينب، فعسى أن أزيح عنهم شيء من الحزن. وأسفي عليك يا ابنة أخي وحبيبي، دعي فضة تقوم بذلك عنك. يا ابن العم، إنه قد نهيت إلي نفسي، وإني لا أرى ما بي إلا أنني لاحقة بأبي، وأنا أريد أن أوصيك بأشياء في قلبي. أوصني بما أحببت يا بنت رسول الله. يا ابن العم، ليلة ولأولادي يوما وليلة، فإنهما سيصبحان يتيمين منكسرين،
فبالأمس فقدا جدهما، واليوم يفقدان أمهما، فالويل لأمة تبغضهما وتقتلهما. أوصيك يا ابن العم أن تتخذ لي نعشا، فقد رأيت الملائكة صوروا صورته. وأوصيك أن لا يشهد أحد جنازتي ممن ظلمني. واطفئني ليلا واخفي قبري إذا هدأت العيون ونامت الأبصار، واجلس عند رأسي واكثر من تلاوة القرآن والدعاء، واصبر على فراقي كما صبرت على فراق أبي. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله لقد جددت علي مصيبة رسول الله، مصيبة ما أفجعها وآلمها، ورزية لا خلف لها. أصبر حتى يحكم الله، وهو خير الحاكمين. السلام عليك يا أمنا يا فاطمة. وعليكم السلام يا أولادي ويا أحبابي. اجلسوا ها هنا بقربي. ولدي حسن، ولدي حسين، ابنتي زينب، أم كلثوم، أدنوا مني جميعا. ما لي أراك تنظرين في وجوهنا الواحدة والآخر؟ نعم يا حبيبي يا حسن، أنا مشتاقة إلى رؤية وجوهكم يا أولادي. الله يا زهراء، إني أشم منك رائحة جدي رسول الله كأنك كنت بقربه. وإني أشم فيك رائحة أبيك أمير المؤمنين. يا ولدي يا حسين، يا أولادي، أتريدون أن أصنع لكم الطعام؟ لا يا أمي، إنك عليلة ولا نريد أن نتعبك، أنا أصنع عنك ذلك. نعم يا حبيبتي زينب، فإنك ستتحملين بعدي هم هذا البيت. أمه، ضميني إلى صدرك. تعالي يا حبيبتي. يا زينب، إذا كان يوم عاشوراء ورأيت الحسين وحيدا فريدا لا ناصر له ولا معين، فشميه في صدره وقبليه في نحره. يا بني، خذي هذه الأكفان واحتفظي بها، فهذا كفن لأبيك أمير المؤمنين، وهذا كفن لي، وهذا كفن لأخيك الحسن، وهذا كفن لك يا ابنتي. أمه، لقد وزعت الأكفان كلها، لكن أين كفن أخي الحسين؟ هنا يا زينب، إن أخيك الحسين سيقتل مظلوما شأنه، وستسحب العيون عن صدره حتى
تسمعين تكسر أضلاعه ويقطع رأسه أمام عينك، وسيخاف به مماليك بني أمية، وكأني بك ونساء أهل بيتك سرايا من بلد إلى بلد، تخافون أن تتخطفكم الناس، فكوني صابرة يا ابنتي. وارقى وعسينا وارقى وعسينا. أنت الحسين، أنت أخي، أنت العظيم، أخي أخي بحق جدي رسول الله. اللهم تقبل منا هذا القربان. إلهي إن كان هذا يرضيك فاقض حتى ترضى. تعالي يا ابو حسن ليا تعالي يما وشوفك المجزرة بعيني يا يما بغير والي عقب الصفيت بغير والي. ايش نادت بعد زينب ايش قالت؟ قالت يما وشوف الحسين وشوف الحسين تعال يما وشوف الحسين يما الملاحين يما ذبحوه عطشان الملاحين انا مني انا اريد الرجل حولي. بعد يا زينب استكثر من الزهراء. يا أسماء هلمي إلي. ما عندك يا سيدتي؟ يا أسماء إن جبرائيل أتى النبي لما حضرته الوفاة بكافور من الجنة، فقسمه النبي لنفسه ولعلي ولي. يا أسماء أتيني بذلك الحنوط وضعيه عند رأسي، فإني سأقرأ القرآن، فناديني إن أجبتك فبها، وإلا فاعلمي إني قد قدمت على أبي صلى الله عليه وآله وسلم. لفقدك يا ابنة رسول الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا، ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت،
وهو السميع العليم. السلام على رسول الله. اللهم مع رسولك وفي رضوانك وجوارك ودارك دار السلام. هذه مواكب أهل السماء، وهذا جبرائيل، وهذا أبي يقول: يا بني أقدمي، فما أمامك خير لك. وعليك السلام يا قابض الأرواح، عجلني ولا تعذبني. مدت يديها ورجليها ونبضت عينيها، عرق جبينها وسكن يمينها وانقطع نفسها وفاضت روحها. رحم الله من نادى وسيدته، أيوة فاطمة، أيوة بنت محمد. يا سيدتي، يا سيدتي، يا ابنة رسول الله، يا مولاتي، كلميني بالله عليك. يا ابنة رسول الله، يا ابنة محمد، يا فاطمة، إذا قدمت على أبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، اقرئيني عنه السلام. يا أسماء، كيف حال أمنا فاطمة؟ لا نسمع لها صوتا. يا سيداي، إن أمكما نائمة، وأمرتني أن أصنع لكما الطعام. يا أسماء، وما ينيم أمنا في هذه الساعة؟ ومتى رأيتنا نأكل من دون أمنا فاطمة؟ يا ابنة رسول الله، يا ابنة محمد. يا أسماء، مالي أراك باكية. يا ابني رسول الله، عظم الله لكما الأجر، إن أمكما قد فارقت الحياة. ماذا تقولين؟ أما تدعون فاطمة؟ كلميني، أقسم عليك بجد رسول الله إلا ما كلمتني قبل أن تفارق روحي بدني. وأماه وزازا نايمة انتي أشوى ما سمعش توني أخاف أن نمت تزوج قاعدة ما أريد بس قل لي ضلع زين مو زين يما يا ما أريد قاعدة ما أريد بس قل لي ضلع زين مو زين بحضنك ما نميت من العصر لليوم يما بحضنك ما نميت
بالله العلي العظيم. أمه كلميني. أنا عزيزتك زينب. أمه لا تفارقيني ولا تحرميني رؤية وجهك. أمه أرجوك كلميني. أمه أدور على الشيء لما يا ابني رسول الله، انطلقا إلى أبيكما فأخبراه بموت أمكما. لقد ماتت أمنا فاطمة. لقد ماتت بضعة رسول الله ومصيبته وفاطمته. من بعيد أبا لقد ماتت أمنا فاطمة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لكن الرواية تقول أن أمير المؤمنين أول ما مشى وقع على وجهه. العزاء بعدك يا بنت محمد، لكل اجتماع من خليلين فرقة، وكل الذي دون الفراق قليل. وإن افتقادي فاطمة بعد أحمد دليل على أن لا يدوم خليل. يقول جاء علي إلى الدار نادى وفاطمة ألقى العمامة قال يا فاطمة لقد هد ركنا. يقول يقعد يا عمار لما غسلتها أحسست أن ضلعا من أضلاعها مكسور. يقول له يا عمار لقد كانت كريمة. قال كيف لا وهي بنت رسول الله. يقول له لا يا عمار كلما أردت قلبها على المغتسل انقلبت. لفقد أمك يا حبيبة زينب، فوالله إن حزني بعدها لسرمد وليلي مسهد، ولا يبرح الحزن من قلبي. الله قطع من قطع رحمي، فوالله صوتك يملأ مسامعي كأنه صوت رسول الله صلى الله عليه وآله. فخف علي فراقه، والآن حان الفراق بيننا. لفراقك يا بنت رسول الله.
لقد كنت لي آلا ورحمة، نفسي على زفراتها محبوسة، أبكي مخافة أن تطول حياتي. يا أم كلثوم ويا زينب، يا حسن ويا حسين، هلموا وتزودوا من أمكم، واللقاء في الجنة. علي صلوات الله عليه كفن الزهراء، غسل الزهراء كفنها، صح يا حسن يا حسين يا زينب. يلا ابويا تعال توادع ويهمكم فاطمه قبل لا الفها بالجفن. يلا توادعوا الوداع الاخير. يقول علي والعيش الذي عاش به رسول الله. اجوا الحسن والحسين لما رموا انفسهم وين على قلب الزهراء، على جسد الزهراء. يا هذا قبل ايديها، هذا قبل رجليها. امير المؤمنين يقول رايت فاطمه حنت، رايت فاطمه حنت وانايت وضمت الحسنين الى صدرها. أين المنادي ومظلومته؟ أيوة من ظلموها. يما خوش ايام، خوش ايام وياها قضينا عشرة عمر سولف، عشرة عمر سولفنا وبكينا. يما يا يما يا يما يا زهرة، تفرقنا المنية ما درينا، وبساعة ترحين من ذينا. زينب تقول يما متروس والنات، متروس والنات، قالوا فعلا المشت متروس والنات. يما قلبي أعلى المشات متروس والنات، كون البوات ترجع الفاقة. يما كون البوات ترجع الفاقة، نقضي العمر يا يما والنار. يما يا يما وشنو قالت بعد؟ ابا على صوتك ويا الحسين يا زهراء. يما جنازك يا حيف، ام الكلها حنيه. وبعد السولف زينب ما مفارقه الزهراء، شنو قالت؟ قالت يما الله وياك، الله وياك مشي. واذا بزينب واذا بالحسن والحسين، خلف نعش زينب خلف نعش الزهراء. تقول يما حطوا الحنينه
الحنينة ويذوب النعش حب الحنين. يما خافا علينا خافا علينا طول غيابها خافا علينا. رحم الله من غاب يا زهراء يا زهراء يا فاطمة يا زهراء. فدوره انك يستقبل نعش الزهراء وطوف هنا واخذ حاستك فدوا اروبيكم. الله يوفقكم ان شاء الله. فدوا اروبيكم. نعش الطاهرة المظلومة خلكم على راسك وصف يا زهراء. فدوا اروبيكم. الله يحفظكم ان شاء الله. هذا الله حياتكم. بس حافظ لي حتى عشان مروبي. حافظ عني على جزاك الله خير جزاء المحسنين. فدوا اروبيكم. شيع نعش الطاهرة المظلومة داعت الرصيح يا مظلومة داعت الرصيح يا. هذا نعش اللي حمل أطهر جسم هذا نعش اللي على راسك وصيح يا زهراء. فدوا أروبيكم. هذا نعش اللي حمل أطهر جسم هذا نعش البيض العلم الهشم هذا نعش الجوعة تشتعل الهم ما تتب وسط القمر ما تتب وسط القمر. شيع نعش الطاهرة داعت الرصيح يا مظلومة داعت الرصيح يا. هذا نعش الحمل روحي مرتبط هذا نعش الحمل روحي مرتبط هذا نعش البيض لوح مرتبط هذا نعش والحسن يا رافضة هذا نعش والحسن يا رافضة علي جبل الهادي تجري نورا. شيع نعش الطاهرة المظلومة شيع نعش الطاهرة داعت الرصيح يا مظلومة. وين ما واقف دقائق ان شاء الله اكون بخدمتك. وين ما واقف ان شاء الله تعزز زهراء. هاي الليالي الفاطمية